سلام سلام البنات، وش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. اليوم جبتكم طريقة او عمل او تحضير les croquettes مع مرقة تاع شطيطحة تاع بطاطا بطريقة جد بسيطة، و les croquettes يجونا بزاف بنان، من الداخل يجونا طرية ومن برا يجونا مقرمشين. يا خويا يا خويا، نروحو كيف كيف نوجدوا الطريقة. هنايا البنات بعد ما حكمت داك الشوفلور نتاعي نقيته وقطعته وحطيته في الماء يغلي مع شوية ملح. هنايا رحت البنات من جهة واحدة اخرى حكمت ال bassine نتاعي، حكمت حبيبات تاع البطاطا نتيا وافراد العائلة نتاعك على حسب الكمية. اي هنايا قطعتها وقليتها البنات مع شوية نتاع الملح. ومن الجهة الاخرى مليها كما راكم تشوفوا الشوفلور نتاعي راهي يطيب. راني نهضر كلمة وتعرفوا لو كان تشوفوا كيف راني نسجل في هذا الفيديو تحيروا، ولادي راهم فوقي واحد من يجبد. اي ان شاء الله نتمنى تفهموني وتسمعوني. وهنايا رحت حكمت الطنجره نتاعي، قطعت فيها حبه بصله تكون كبيرة البنات. نحوس هنايا المرقه نتاعي تكون خاثره وتكون بنينه. وهذاك الربع صدر تاع الدجاج، درت غير ربع صدر الدجاج هنايا، مانيش مسحقته في المرقه، مسحقته يطيب باش نديرو في les croquettes. شفت ماما راني نهدر. وانايا رحت جبت شوية تاع، درت مغرف صغيرة تاع زبدة مع شوية تاع الملح وفلفل كحل وراس الحانوت، ودرت الزنجبيل والمغرف صغيرة تاع الكركم، هذا مكان. وديروا هنايا القرفه البنات عود، ما ديروهاش غير poudre parce que la poudre راهي تكحل لكم المرقه نتاعكم وما تجيش شابه، سواء في البنه ولا في الشكل. الواحد العين تاكل قبل والله العظيم. هذه هي. هنايا البطاطا نتاعي راهي طيب. وهنايا بعد ما طاب لي الدجاج رحت حكمت ال hachoir نتاعي، رحت كيما يقول لك دوزنت وخدمت هذاك الدجاج، درت له حبيبه تاع بصله غير شوية شوية معدنوس وحبيبات تاع فرماج، والفرماج نتيا وما حبيتي. درت له هنايا الملح وشوية تاع الفلفل الكحل و les épices تاع الدجاج، ودرت حبيبه تاع البيض هيا، وفوتو في هذاك ال hachoir خاطر زوج ثلاثة جبتو دجاج. هيا البنات هنايا رحت حكمت ال récipient تاعي بقى هنايا. بعد هذاك الشوفلور يكون طاب bien sûr ويكون بارد parce que الحبة تاع البيض في الشوفلور في الدجاج ثاني طيب لنا. وهنايا يكون قطر شوية بزيادة هكايا البنات، نمرسو مليح مليح ونخلطوه مع الدجاج. لازم نردو خليط واحد، لازم كامل يكون كيف كيف هكا. وكاين هنايا البنات اللي حاب يدير الفرماج في الوسط تاع الحبة كي تكوني تشكلي، انا ما حبيتش، ما كانش الوقت هنايا، غير هكا كيما يقولك جيت مع الاخر والله العظيم. هنايا الخليط البنات جاني شوية جاري، درت هنايا زوج ولا ثلاثة مغارف تاع الفرينة. ومن بعد هنايا كي وجدته رحت كورتهم. وهنايا البنات طريقه اخرى باه الشوفلور ما يلصقلكش، ديري الماء ولا ديري الزيت كيما راكو. انا درت الزيت ما درتش الماء. voilà البنات، وحطيته فوتو في la chapelure. وكاين هنايا اللي يفوتو في الفرينة ومن بعد يدير البيض ومن بعد يفوتو في la chapelure. انايا نحيت كامل هذو المراحل، ما تخافيش ينفتح لك، هاي النتيجة قدامك. فوتو direct، كورتو، درتو كريات صغيرة صغيورين، تحفتهم وفوتهم في la chapelure وقليتهم برك. هنايا الخطرة الاولى لازم النار تكون سخونة ومن بعد تنقصي لها وطيبيها على قانيها باه تتحمر لك من برا. وشوفوا هذه الحبة الاولى كامل ومن الداخل يبقى لك طريط، تجيك بنينه تجيك مقرمشه الله يبارك. voilà البنات. وثاني طريقه اخرى، هذو les croquettes ما يطيبوش في المقله، de préférence طيبيها تقليهم في الكاسرونه، باش الحبة كامل تتغطس ما تبقاش نص بيه في الوسط بيضة كما شفناهم. هيا هنايا خياتي، هنايا شوفي طيبيهم بالحبه، شوفي ما شاء الله ما انفتحت لي ما والو، ما تخافيش ماشي شرط تفوتيهم في البيض و la chapelure. voilà البنات خليت لكم هكا ماما، ايه خليني نهضر هكا البنات وكملوا كامل الكمية. شوفوا هنايا البنات كيف طابت ما شاء الله من برا ومن الداخل. وهنايا من جهة تكون المرقه نتاعي طابت، رحت هنايا درت حبيبه تاع قارص مع شوية تاع المعدنوس وحبيبه تاع البيض هكا البنات، وخلطيها. انا هذا الخليط راح نديرو في الطاجين نتاعي باه تجيني المرقه خاثره وتجي بنينه. voilà البنات شوفوا. وهنايا البنات نسيت باه نقول لكم على الحميصه، انايا درت فيها الحميصه، تحبي ديري الزيتون ديري الزيتون، mais de préférence الحمص خير. هكا البنات وحطيتها من الفوق. شوفوا البنات كيف جاتني من بين، شوفوا البنات الله الله يشهي. والله ماشي كي راني طيب انا، ولا صح يشهي، جاني بزاف بنين. شوفوا المرقه البنات كيف جات خاثره، وذيك الحميصه تكون طايبه، وتحطي هكا البنات ذوك les croquettes اللي كنت وجدتهم معاكم. نتمنى البنات يعجبكم وتدعموني وديروا لي j'aime، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.